هلا معانا على الدرس قافل ايه دي يمكن الفيديو ده يوقف قلت له فن جنبك دي هو ده عند عمك سامي شنو سمك يا فلو عشان ما نتنش خلاص كده شيله بقى حط بره بقى خد شويه كده خد شويه من بتاع امبارح لسه في شويه هاد الضربان من بدر ما جابلكش قرف فين؟ انا ما جابلكش قرف استقلفك ده ما تجيبنيش لا مش جايب
ايه؟